السلام عليكم. قبل اي حاجه ما تنساش تصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام. ولو انت اول مره بتشوف المنهو ديت فانصحك تروح تشوف الاجزاء القديمه علشان تفهم الاحداث. رابط الاجزاء القديمه هسيبها لك في الوصف او من علامه الاي اللي هتظهر لك فوق على الشمال. وبس اسيبكم مع فلاش باك قصير، مشاهده ممتعه. بس لما بيبص يمينه كده بيلاقي الدكتور اللي عمل مع هوك الجلاشه، والدكتور ده بيقول له هوك انك لو فكرت تهرب من المكان ده انا هعمل معاك الجلاشه تاني، هحط لك ابر في كل مكان، هحط لك ابر في طيق. وبيقوم الدكتور لافف وشه كده ناحيه طي بالحركه البطيئه وهو معاه الابر، ويقول له طي اقلع، فبيقول له طي اقلع ايه؟ بيقول له الدكتور انت تسمعني؟ لما اقول لك تقلع يبقى تقلع كل حاجه. فعلا بعد ما الدكتور بيشوف طي وهو قالع بينصدم من اللي هو شايف، فده خلى الدكتور شاكك في طي نوعا ما، عامل نفسه نايم. فبيقول له موكينج انا اخوك الكبير، عارف ومتاكد مليون في الميه انك عامل نفسك نايم، لو ما صحتش دلوقتي انا هنزل فيك ضرب حتى الموت. فبيقوم طي على طول وبيعتذر له وبيقول له ان هو صح، بيقول في نفسه انه حزين لانه ضعيف، كون انك تكون ضعيف لازم تسمع كلام الاقوى منك. وبيقول طيب في نفسه كده من الاخر انا محتاج احصل على رضا موكينج علشان انجح في المهمه دي. بس بيرجع موكينج وبيسال طاي لو كان بيستخدم الرمح يجيبه معاه. بيستغرب طاي وبيقول له انا هحتاجه ليه؟ مش المفروض ان احنا هنتدرب بعصيان خشبيه؟ يعرفوا موكينج ان هو مش بتاع الكلام ده، هو راجل عملي وبتاع الجد، مفيش حاجه اسمها عصيان خشبيه، ده غير ان انا خدت الاذن من وايكنج، مفيش مشكله لو كسرت لك عظمه او اتنين. وبيغادر المكان وهو بيبتسم ابتسامه كلها شر ورعب. فبينده طاي على النظام وبيقول له ان هو عايز يغادر العالم ده، فبيعرفوا النظام انه ما ينفعش يغادر العالم ده طول ما في مهمه شغاله. وبعد كده بينتقل طاي وموكينج للحلبة، يجهز طاي الرمح بتاعه علشان يهجم على موكينج. وموكينج بيقول في نفسه ان قوة طاي اتغيرت اول ما مسك الرمح بتاعه، وبيقول لطاي انت كل حاجة فيك زي الزفت، بس على الاقل يعني واخد وضعية كويسة وانت ماسك الرمح. وطاي بيقول لموكينج يستعد علشان لو ما جهزش ممكن المعركة يكون سهل عليه ويقدر يكسبه بسهولة. بيبدأ طاي يجمع الطاقة بتاعته علشان يهجم على موكينج، بس موكينج بيتعصب منه جامد وبيقول له انت ليه ما انتش عايز تقتلني؟ بيقول لطاي ان هو مش حاسس بنية القتل. وبيفضلوا هما الاتنين يتدربوا طول النهار، او بمعنى اصح بيفضل موكينج يعجن في طاي طول النهار لحد طاي من كتر الضرب اللي اخده بيغمى عليه. وده كان صدم موكينج وما توقعش ان طاي يبقى عامل كده، لان طاي كان اغمى عليه 4 مرات، وفي كل مره كان بيغمى عليه فيها كان بيرجع يواجهه مره تانية. ومش كده وبس، ده قدر يستحمل 200 ضربه من هجمات موكينج. وبيقول ان طاي بصراحه يعني فاجئه، اغلب المقاتلين من العائلات المشهوره ما بيقدروش يكونوا محاربين من الدرجه الاولى بسهوله، لكن طاي في اقل من 3 سنين قدر يوصل للدرجه الاولى. ومش بس كده، ده واضح كده ممكن يكون اقوى كمان. بيقرب منه كده وبيقول في نفسه يا ترى هل ممكن طاي يكون المعجزه الجايه لعيلتنا، او هل ممكن يكون اقوى منه هو شخصيا؟ لكنه بيرجع في كلامه لما بيلاقي طاي عمال بينادي على الهوا وبيقول لها ما تيجي نتجوز، تعالي يا وليه رايحه فين؟ وبيقوم ضارب طاي في طيب وبيكملوا تدريب عادي جدا. بعد ما بيخلصوا تدريب بيقعدوا علشان يستريحوا شويه. وكينج بيسال طاي يا ترى ايه اللي خلاه يروح الاكاديميه في رايه؟ بيقول له طاي يمكن علشان مش عايز تشوفني. بيقول له موكينج ان ده سبب من الاسباب، بس في سبب تاني. لما بيسالوا طاي عن السبب التاني بيعرفوا موكينج انه عايز يتعلم اساليب ومهارات قتاليه جديده، لان هو اتعلم كل الاساليب بتاعت عيلتهم، وبما انه هو عبقري في اكاديميه التدريب بعتت له دعوه علشان يروح يتعلم عندهم. وبما انه كان عايز يتعلم مهارات قتاليه جديده فراح الاكاديميه. فبيسالوا طيب انت اتعلمت تقنيه الخرم السماوي بتاعت عيلتنا؟ بيقول له موكينج انت عبيط، بقول لك اتعلمت كل حاجه. طيب بيعرفوا ان هو ساله السؤال ده لانه هو عارف انه متعلم تقنيه السيف السماوي، فاكيد يعني في اختلاف ما بين الخرم السماوي والسيف السماوي. بيعرفوا موكينج انك انت لما بتاكل الرز اكيد يعني بتاكل البطاطس المقليه اللي جنبه، وده مثل صيني قصده يعني فيه ان هو طالما اتعلم السيف السماوي يبقى اكيد يعرف الخرم السماوي، اللي هي يعني نفس التقنيه بس انت غيرت السلاح. انا برضو مش فاهم ايه علاقه ده بالبطاطس المقليه والرز. وهنا طاي كان مستغرب لانه حاول يجرب تقنيه الخرم السماوي على اسلحه مختلفه زي الرمح. فهنا بيفهم موكينج ان هو ما فهمش حاجه، وبيعرف طاي ان هو مهما شرح مش هيعرف يفهمه ولازم يوريه. ياخده وبيروحوا ساحه التدريب مره تانية. بيقول لطاي ركز كويس معاه علشان هيوريه التقنيه دلوقتي. بيوجه موكينج ضربه بسيطه كده بالسيف الخشبي اللي معاه، وطاي اول ما بيشوف الحركه ديت بيفتكر تقنيه الخرم السماوي اللي كان استخدمها قبل كده، لان التقنيه اللي استخدمها موكينج دلوقتي شبه تقنيه الخرم السماوي بتاعته بس على سلاح مختلف. يعرفوا موكينج ان التقنيه ديت اسمها الطعنه السماويه، لانه قدر مع التقنيه ديت بسيف خشب يفشخ الحديد. في حين ما كان موكينج عمال بيشرح ازاي عمل الحركه ديت لطاي، كان طاي عمال بيفكر ازاي عملها اصلا، وكان مستغرب ازاي قدر يحول تقنيه الرمح لتقنيه السيف. فبيبص له موكينج وبيسال طاي لو كان مركز في اللي قاله، بس طاي ما بيردش عليه لانه كان مستغرب برضه، وكان بيقول تقريبا كده ان موكينج عبقري. يتعصب موكينج لان طاي ما ردش عليه وبيقوم ضربه في نص دماغه بالسيف الخشبي. بيقول لطاي ان انا جيت هنا مخصوص علشان اعلمك التقنيه وانت ما انتش مركز معايا. بيقوم قايل لطاي
ان برضه مش هيعرف يفهمه لما يوريه، لازم يقاتلوا بعض علشان يفهم كل حاجه. فعلشان كده بيقول له يروح يمسك الرمح بتاعه بسرعه. وطيب وهو بيمسك الرمح بتاعه بيقول لموكينج يستنى شويه علشان هو ملحقش يستريح. بس موكينج بيظهر قدامه فجاه وبيقول له في معركه حقيقيه الخصم بتاعك مش هيستناك تستريح. فمن صدمه طيب بيقوم هاجم عليه بسرعه، بس موكينج بينحني وبيتفادى الهجوم ده وبيقوم مجهز هجوم لطاي، وبيعرف طاي ان هو لما يواجه شخص اقوى منه يركز في كل هجمه قبل ما يعملها، لان ممكن بعد الهجمه ديت عدوه يخلص عليه. بيقوم موجه ضربه لطاي بس طاي بيقدر يستحملها، ده لان موكينج بيعرفه ان هو ما استخدمش طاقه الاتشي في هجمته دي، واكيد يعني مش هيستخدم طاقه الاتشي بتاعته على خص صغير. فبيقول له طاي لو انت كنت خايف عليا ارمي السيف اللي في ايدك ده وواجهني بايديك. بس على طول موكينج بيروح يهجم عليه وبيقول له طاي طب انا هعمل كده ليه؟ ده احسن طريقه انك تكتسب الخبره ان انا اواجهك بسيف، وانت محظوظ ان هو سيف خشبي مش حقيقه. هنا بعد ما طاي بيصد الهجمه بتاعته بيحاول يهجم عليه مره ثانيه، فبيقول له موكينج يجهز لانه هيستخدم عليه تقنيه سيف التنين. فبيحاول طاي ان هو يصد الهجمات دي، بيصد اغلبها بس في بعض الضربات جت فيه. وهنا بيبدا موكينج يعايره وبيقول له انت لما كنت عيل صغير وبتجري ورا البنات ومتدلع كنت انا بتدرب وبعرق وبيطلع ميتين. بيقول له طاي يقف علشان يكملوا تدريب، يخليه راجل بدل ما يكون عيل صغير. بس طاي هنا كان اتضايق من الكلام اللي قاله، بيوجه لموكينج هجمه وهو عمال بيعيط، انه بيقول في نفسه ان هو لما كان عيل صغير في العالم التاني كان الشباب اللي في سنه بيكونوا مستريحين وبيتفرجوا على السينما، وهو كان بيدخل البوابات علشان يقاتل الوحوش ويجيب اكل عيشه. بالفعل بيقدر يسيب موكينج، لكن طيب بيسمع صوت حاجه بتتكسر، بيبدا يصرخ من الالم وبيقول لموكينج هو ليه اصلب من الحديد. فبيطلع له موكينج قطعه من الحديد اللي كان مخباها في هدومه، وبيقول له موكينج بعد كده ان هو لازم لما يكون بيتدرب ما يكونش عنده اهمال في التدريب. بس طيب بيتعصب منه وبيرمي الرمح الخشبي على الارض وبيقول له ان هو مش هيكمل تدريب للنهارده وهينسحب شويه علشان يستريح. فبيتعصب منه موكينج وبيقول له انت عايز تنسحب بالسهوله دي؟ وبيتجه بسرعه ناحيه طيب بيوجه له شويه هجمات في نقاطه الحيويه، بيقع على الارض وبيحس ان ايديه اتقطعت، بس بعد شويه بيختفي الالم وبيحس ان ايديه رجعت زي ما كانت. لكن موكينج بيعرفه ان الضربات اللي وجهها له دلوقتي كانه قطع ايديه في الحقيقه، وبيعرفه موكينج ان هو لو كان بيقاتل شخص اقوى منه في الحقيقه هيخلص عليه بكل سهوله وهيكون عنيف ومش هيرحمه. وبيتجه موكينج ناحيه طاي وبيعرفه ان هو يمكن لو قاتل شخص اقوى منه يستخدم طرق مختلفه عشان يعذبه، وبيرجع يوجه ضربات في الاماكن الحيويه لطاي في كتفه وفي نص رقبته، وده خلى طاي يحس ان هو على وشك انه يفقد وعيه. بالفعل بعد اللمسات ديت بيقع طاي على الارض، وبيظهر النظام لطاي وبيعرفه ان هو دلوقتي بقى مشلول لمده ساعتين، وكمان مش هيقدر يتكلم مده ساعتين بسبب ان تم ختم النقاط الحيويه في التحرك وفي الاحبال الصوتيه. بيتجه موكينج ناحيته وبيعرف ان ختم النقاط الحيويه هي طريقه للتعذيب القاسي، ده غير انك انت هتفقد التركيز والتفكير كانسان. وبيقف فوق طاي كده بيعرفه لو حد وجه له تقنيه زي ديت فبالتاكيد يا اما هيخلص عليه يا اما يخليه مشلول. وبيسال طاي وهو بيوجه له كميه كبيره من قوه الاتشي لو كان جاهز علشان يجرب التقنيه الخطيره ديت اللي ممكن تدمر حياته. وبيظهر النظام لطاي وبيعرفه ان موكينج بتخرج منه نيه القتل. فبيقول طاي في نفسه هو موكينج شكله هيخلص عليا بجد ولا ايه؟ بس موكينج بيقول له يطمن، واول ما طاي بيطمن موكينج بيقول له يطمن انه هيخلص عليه من غير ما يحس. فبينصدم طاي وبيقول هو مش كان معاه سيف خشبي؟ امتى لحق يمسك سيف حقيقي في ايده؟ وبالفعل بيخلص موكينج على طاي وبتبدا روحه تخرج من جسمه، او ده اللي كان فاكره طاي لحد ما سمع صوت موكينج بيقول له يصحى بسرعه. والنظام كمان بيقول لطاي ان جسمه ما عادش مشلول يقدر يتحرك ويتكلم كويس. وبعد كده بيحاول طاي يستوعب اللي حصل لانه كان متاكد ان السيف خلص عليه ودخل في نص رقبته. بيقول هل ممكن يكون موكينج استخدم عليه تقنيه سراب او تنويم مغناطيسي؟ بس موكينج بيعرفه انه يفتكر الحاجه اللي حصلت له النهارده لانه يعتبر النهارده مات وخسر في معركه حقيقيه. هنا بيبدا موكينج يديله درس في الموت، وبيقول لطاي انت مثلا لو مت عن طريق قطع اطرافك او مت مثلا مسموم او مت مثلا لانك وقعت من على حافه عاليه او حد خلص عليك وانت مش مركز. المهم بيقطع طاي كلامه وبيقول له انت عايز توصل لايه بعد كل الموت ده؟ انت قتلتني بتاع 13 مره كده. فبيقول له موكينج ان هو بيحاول يتاكد انه هيعيش لفتره اطول لانه واحد زيه عباره عن هجين. بيقول له انت منتش انسان عادي متشرد ما بتعرفش تقاتل وفي نفس الوقت منتش مقاتل بتعرف تهاجم. بيعرفه ان بالمهارات اللي عنده ديت فهو لو راح واجه مقاتلين حقيقيين زيه وزي اخوه كبير مش هيقدر يعيش قدامهم قصاد الخبره اللي بيمتلكوها. ده لان في نظره طاي هو عباره عن نص مقاتل، وان لو في مقاتل من مستوى عالي شافه فهيضحك عليه لانه مش هيكون مصدق انك انت الشخص اللي هزم كبير الشيوخ وهزم بيلي. وبيقول له طاي ان هو ما يعتمدش دايما على حظه لانه مش دايما هيكون محظوظ. فبيقول له طاي ان اكيد معركته مع بيلي ما كسبهاش بالحظ. بيقول له موكينج ان كل الناس كانت عارفه عنك انك كسول وما بتعرفش تقاتل، فاكيد بيلي برضه هو كان فاكرك كده هو قلل من حذره، واللي عمله ده كانت حركه غبيه لانك اكيد استخدمت حاجه وهزمته. فبيقول طاي في نفسه ايه ده؟ هو عارف ازاي؟ ده لان طاي فعلا لما كان بيواجه بيلي راح مطلع خنجر من النظام وغز بيلي على طول على اخوانه. قطع تفكيره موكينج وبيعرفه ان من دلوقتي الحظ ما عادش هينفعك خالص، لان لما يواجه مقاتلين اقوى في المستقبل مش هيقللوا من حذرهم تاني وهيخلصوا عليه على طول. ده بسبب ان انت دلوقتي ما انتش الكسول الفاشل في نظرهم، انت دلوقتي التنين النعسان في نظرهم. وفعلا بيقتنع طاي بكلامه وبيفضلوا ساكتين للحظات لحد ما بيقول طاي لموكينج ان هو معاه حق وانه بيطلب منه دلوقتي ان هو يعلمه ويدربه علشان يكون اقوى. وهنا موكينج مستغرب ان طاي متفق معاه، حاجه غريبه لان
لانه كان بيعتقد متخلف. وبالفعل بيبدا طاي يتدرب. في اليوم الاول بيعرفنا طاي ان هو فضل يتدرب على الرمح مع موكينج، او كان فضل يتدرب بمعنى اصح، لكنه على الاقل اكتسب شويه خبره في الكتابه. وفي اليوم الثاني بيعرفنا ان هو فضل برضه يتدرب على الرمح بتاعه واكتسب خبره اكتر في تقنيه الرمح لعيله جين، وادرك اخيرا ان الضرب اللي كان بيديهوله موكينج ما كانش بلا فايده، ده بالعكس كان الضرب ده بيخلي مهاراته تزيد بشكل اسرع. وفي اليوم الثالث فضل برضه موكينج يعلمه تقنيه الرمح، بس طاي كان زهق من التقنيه ديت فسال موكينج لو كان ينفع يعلمه حاجه تانية، وده عصب موكينج وفضل يضرب فيه وبيقول له روح اتعلم. والمشكله الاكبر اللي مضايقه طاي ان تقنيه تفادي الضربات زادت مستواها عند طاي، ده بسبب ان من كتر الضرب اللي بيضربه له موكينج كان بيحاول يتفادى ضرباته كتير، فقدر ان هو يعلي مستوى تفادي الضربات. وفي اليوم الرابع كان بيعرفنا طاي ان هو طول ما كان عمال بيتدرب مع موكينج كان بيتدرب على مدار اليوم معاه وينام له ساعتين، وعلشان ما يضيعش وقت اكتر في الاكل كان موكينج بيخليه ياكل الحبوب الطبيه اللي طعمها معفن علشان يسد جوعه. وفي اليوم الخامس كان عايز يكتب لنا حاجه في المذكرات بتاعته بس الحبر كان خلص. بننتقل بعد كده لليوم السادس، كان عايز يكتب برضه حاجه في دفتر ملاحظاته بس ما كانش فيه حبر، فتعصب ان مفيش حبر وقام كسر البتاع اللي بتعمل الحبر، وده خلى موكينج يتعصب ويفضل يضرب فيه طول اليوم. في اليوم السابع ادرك ان هو من كتر ما كان بيستخدم تقنيه التفادي بقى بيستخدم التقنيه دي بشكل تلقائي وهو ماشي من غير ما ياخد باله من كتر الخوف من ضرب موكينج. في اليوم الثامن كان طاي متوتر جدا لدرجه ان هو ما قدرش يمسك الرمح ويقف على رجليه كويس، وقال لموكينج ان هو نسى كل حاجه اتعلمها وخايف جدا دلوقتي، بس موكينج بيطمنه وبيعرفه ان دي مرحله من مراحل التدريب. وفي اليوم التاسع كان طاي فهم كل حاجه واستفاد من تدريب موكينج بشكل كامل، ده لان اول مره وهو بيخوض تدريب معاه قدر ان هو يكسر السيف الخشبي بتاع موكينج. حتى طاي ما كانش مصدق المستوى اللي هو وصل له ومستغرب لانه ما استخدمش حتى تقنيه الخرم السماوي. وفجاه بيلاقي رساله من النظام او رسائل كتير جدا فبينصدم منها. النظام بيعرفه ان هو اتقن تقنيه الرمح للعيله، وكمان اتقن تقنيه القدم اللي هي تقنيه التفادي، وكمان وصل للدرجه الاولى من الفنون القتاليه، ده غير اكتساب كميه كبيره جدا من الخبره. النظام بيعرفه كمان انه علشان الانجازات اللي عملها دي كلها هيعطيه مهاره عمل مخطوطات. ما بيفهمش طاي ايه هي مهاره عمل المخطوطات دي. المهم بننتقل احنا بعد كده لموكينج اللي كان عمال بيفكر في اتقان الفنون القتاليه عند طاي. بيقول ان عشان الواحد يتقن الفنون القتال محتاج ان هو يستوعب المهارات ديت وينفذها بشكل كويس، بس حتى لو انت كنت شخص كويس ومقاتل من الدرجه الاولى فصعب جدا انك انت تتقن مهارتين من الدرجه الاولى اللي هي مهاره التفادي ومهاره الرمح في خلال 10 ايام بس. ومستغرب ان طاي قدر يوصل للقوه دي بسرعه كده، ده لان المقاتلين اللي في نفس مستوى طاي ما يقدروش يعملوا كده. وهنا هو ما كانش يعرف ان طاي كان صياد في العالم الثاني لمده 7 سنين، وانه صعب جدا انه يصدق ان مجرد فاشل زيه كان بيحاول ان هو يعمل له كام عضله كده علشان يجذب البنات بقى بالقوه دي في خلال اقل من 3 سنين. وبيقول في نفسه ان طاي لو استمر على المعدل ده ممكن يكون ملك حرب وممكن يكون اقوى مقاتل في الاقليم، ومش صعب ان يكون واحد في مهاره طاي كده خلال 5 سنين يكون فتاك. المهم بنرجع احنا لطاي اللي بيكون النظام عمال بيفهمه ايه هي مهاره انتاج المخطوطات. مهاره انتاج المخطوطات دي بتخلي طاي يقدر يكتب مخطوطه بالمهاره اللي هو اتعلمها على حسب اتقانه ليها، بس المهاره ديت ما كانتش عاجباه لانه هو مش محتاج اصلا انه يكتب الا لو كان خد تلميذ في المستقبل ولا حاجه. وفي اثناء ما هو عمال بيشوف مهاره انتاج المخطوطات بيقوم موكينج ضربه في وشه وبيقول لطاي بطل يسرح بعيد ويركز معاه شويه. بيعرف طاي ان هو لحد هنا وصل لنهايه تدريبه، وهنا النظام بيعرف طاي ان موكينج هو اللي هيحدد فشله او نجاحه في المهمه دي. بعد كده بيعرفه موكينج ان هو انسان فاشل، وبيقول لطاي ان 10 ايام كتير جدا علشان يعلمه شويه مهارات خفيفه، وان هو لو فضل على الحال ده مش هيكون قوي. بس موكينج بيتعصب لما بيبص لوش طاي وبيساله هو بيضحك عليه ليه. طاي كان عمال بيضحك لان النظام بيعرفه ان موكينج راضي عنه، وطاي بيقول له رغم انك عندك 25 سنه الا انك لسه بتخجل وما بتحبش تمدح في حد. بيتعصب منه موكينج اكتر وبيبدا يزعق له. كان على وشك يضرب طاي لحد ما بيوصل واحد من مقاتلين العيله، فبيسالوا هما الاثنين هو عايز ايه. بيعرفهم المقاتل ده ان وايكنج بيستدعيهم هما الاثنين، وبينتقل بينا المشهد بعد كده للقصر بتاع موكينج. بيعرفهم وايكنج انه محتاج يرسلهم في مهمه لعيله قمه الجبل. يتعصب منه موكينج وبيساله هو محتاجهم يروحوا ليه. بيقول لهم وايكنج ان زعيم العيله طلبهم بنفسه علشان كده وعايز يبعتهم هما الاثنين. بس طاي وموكينج بيستغربوا من كلام وايكنج لان المفروض ان زعيم العيله مات في الحرب، وموكينج بيقول له انه سمع ان رئيس عيلتهم مات في الحرب بالغلط على ايد طاي لما كان بيحاول يهجم على كبير الشيوخ. وبالنسبه لابنه فابنه مات مسموم بعد ما واجه طاي، يعني المفروض ان بعد كل اللي حصل لهم ده يقفلوا باب عيلتهم على نفسهم وما يكلموش اي حد. بيقول لهم وايكنج ان مهما حصل لهم فهم لسه من اشهر العائلات في الاقليم، وكمان طول ما عقل عيلتهم لسه موجود فهم يقدروا يكبروا ويكونوا اقوى تاني. بيستغرب طيب ويقول له مين هو عقل عيلتهم. فبيقول له وايكنج ان عقل عيلتهم يبقى ليلي وول. فبيبدا يفكر طيب ويقول له انت تقصد ليلي وول الابن التاني لرئيس العشيره. بيقول له وايكنج بما انك ما انتش فاكر فليلي ديت اصلا بنت بتبقى البنت الثالثه لرئيس عيله قمه الجبل. فبينصدم طيب كده وبيفكر مع نفسه وافتكر ان هو اول ما انتقل للعالم
ده كان في واحد عايز يقتله وبيقول ان هو اغتصب اخته، فغالبا دي اخت المتخلف ده. من كتر ما هو مصدوم بيكون مرعوب وتحس انه كبر 50 سنه، فعلشان كده مو كينج بيساله لو كان كويس او كان يعرفها. وقبل ما واي كينج يوجه كلامه لمو كينج وبيقول له يروح مع تاي المهمه دي، بيقول له مو كينج ان هو خلاص مش مهم وابعتوا تاي وسيبوني في حالي. بس علشان واي كينج يقدر يقنع مو كينج انه يروح مع تاي، بيقول له ان عيله قمه الجبل عندها مهارات وتقنيات قتاليه سريه، فانت ممكن لو رحت مع تاي هيدولك تقنيات. وطبعا ده خلى مو كينج يوافق على طول لانه بيموت في التقنيات. وفي اثناء ما تاي كان راكب العربيه بيظهر له النظام وبيعرفوا ان عيله قمه الجبل ما عادوش اعداء، بل خلاص بقوا حلفاء والمفروض يكسب ثقتهم علشان يكونوا تحت ايد عيله كينج. وهنا تاي رغم انه كان متوتر شويه بس بيقول ان اكيد المهمه ديت هتكون اسهل من بقيه المهام، والمهم دلوقتي انه يخرج من هنا. وبيقوم نادي على النظام، فبيظهر له النظام وبيساله لو كان عايز يسجل خروجه. وسمع مو كينج وهو بيقول ان الرحله ديت هتاخد منهم 3 أو 4 ايام علشان يوصلوا لعيله قمه الجبل. فتاي كان فرحان لانه دلوقتي ممكن يسجل خروجه علشان يروح للقائد تشين يكمل معاه العقد اللي ما كانش عارف يكتبه. اكيد كمان ان مستواه زاد دلوقتي في العالم التاني. بس مو كينج بيتعصب وبيندع على الشخص اللي بيسوق العربيه، بيقول له يسوق بسرعه علشان يوصلوا هناك اسرع، لان بالشكل ده مش هيوصلوا هناك الاسبوع ده. اللي بيسوق العربيه بيعرفوا ان هو اولا مش سواق، ثانيا مش هيقدر يزود سرعه العربيه. وبيعرف مو كينج ان هو مش معنى ان هو جوه العربيه ومتدفي بره العربيه تلج، ومن كتر ما الجو برد بينزل تلج على الطريق، فما يعرفش يزود السرعه اكتر من كده علشان العربيه ما تتقلبش بيهم. فبيسالوا مو كينج انت لو ما كنتش السواق فين السواق وبتعمل انت ايه هنا؟ يعرفوا الشخص اللي بيسوق العربيه انه لما كان مو كينج ماشي في الطريق زعق للكل وقال لهم يبعدوا عنه واللي هيقرب منه هيموته. من ضمن الناس اللي بعدوا عنه دول هو سواق العربيه. مو كينج اخر ما بيزهق بيفتح الشباك علشان يشوف مين ده، بيطلع هوك في النهايه. لما مو كينج بيعرف مين الشخص ده بيقوم قافل الشباك تاني وبيقول له انت المتخلف اللي انا كنت شفتك قبل كده. بيعرفه هوك ان هو اسمه هوك. هتقول لي طب انت ليه ذكرت ان اسمه هوك مرتين؟ هقول لك لان انا وانت عارفين ان هو اسمه هوك، بس مو كينج ما يعرفش ان هو اسمه هوك. هتقول لي طب انت ليه شرحت لي الحته دي؟ انا مش متخلف للدرجه دي علشان ما افهمش النقطه دي. هقول لك لا مع احترامي ليك بس في ناس بتسال في التعليقات. هتقول لي طب انت ليه بتشرح في الفيديو؟ هقول لك لان انا اصلا بشرح في التعليقات، فليه اشرح في التعليقات وانا اقدر اشرح في الفيديو؟ المهم بنرجع احنا للمنهاوه. مو كينج بيسال هوك انت ليه ما مشيتش معاهم ورحت جبت السواق يسوق العربيه وتريح دماغك؟ فبيعرفه هوك ان هو جاي هنا علشان يرافق تاي لان هو المساعد بتاعه. متخيلين ان هوك اول شخص ضرب البطل بقى المساعد بتاعه؟ يعني حصلت لي بصراحه، يعني في واحد ضربني وانا صغير وبقى دلوقتي اعز اصحابي، بس مشكلته ان هو دلوقتي بعد ما بقينا اصحاب بقى ساكن في حته بعيده جدا، يعني انا في المنصوره هو في القاهره. المهم مو كينج بيقول لتاي ان هوك شكله صديق كويس، بس لما بيبص لتاي كده بيلاقيه متلكفت في نفسه بالبطانيه وبيساله انت بتعمل ايه؟ بيعرفه تاي ان هو بيعمل تامل وتشي علشان يجمع طاقه، بس مو كينج بيقول له انت شكلك كانك بتحاول تنام. فبيتعصب منه تاي ويقول له بقول لك ايه، انت كنت زعقت لي وضربتني لما انا خرجتك عن تامل اللي تشي علشان كنت هتنفجر، سيبني بقى دلوقتي علشان لو فقدت تركيزي وانا بجمع الطاقه ممكن انفجر. فمو كينج بيقوم متعصب منه وبيكون لسه رايح يضربه، فتاي بيقول له سيبني في حالي لاني بجمع اللي تشي دلوقتي. وهنا بيكون تاي استسلم خلاص ان مو كينج هيضربه، لكنه لما بيبص لمو كينج كده بيلاقي ان هو خلاص سابه في حاله. بيقول في نفسه ان هو ما هوش عارف لو كان هيسيب جسمه كده في العالم ده في ايد الشخص المتخلف ده هل ممكن يكون امين على جسمه؟ انت تسمع الكلام ده تحس ان هو هياخده ورا مصنع الكراسي. بس تاي بيقول في نفسه مش مهم لانه دلوقتي هيرجع للعالم بتاعه وهيشوف مستواه وصل لايه. بيظهر له النظام وبيساله لو كان عايز يخرج من العالم ده، فبيوافق تاي على طول وبيخرج منه. انت مستني ايه يا عزيزي؟ الفيديو خلص خلاص. لا بهزر بصراحه يعني. المهم بعد ما بيرجع طيب بيدخل على طول الحمام وبياخد له شاور. بعد ما بيخرج من الاوضه بتاعته علشان يتمشى شويه بيقول ان هو اتخنق جوه ومحتاج يلاقي له بيت جديد، وبيبص في تليفونه وبيبدا يحسب قد ايه هو فضل في العالم التاني. فضل في العالم التاني بتاع 20 يوم، يعني فضل في العالم ده بتاع 10 ساعات. وبيجي له رساله من القائد تشون بيكون مسميه الراجل غني. المهم الراجل تشون القائد تشون بيقول له ان هم هيتقابلوا بكره في نفس الميعاد اللي كانوا اتقابلوا فيه، وبيفتكر لما كان قال للقائد تشون انه اكيد لما يتقابلوا المره الجايه هيحتاج ان هو يعلي الفلوس اللي هيديها له لان اكيد مستواه هيزيد. وبيسأل نفسه لو كان المفروض يروح النقابة علشان يشوف لو مستواه زاد. المهم في اليوم التاني بيروح تاي علشان يوقع العقد مع قائد تشون في الكافيه اللي هيتقابلوا فيه، وبالفعل بيوقع العقد معاه. بيشكر تاي القائد تشون وبيقول في نفسه ان هو ما كانش متخيل انه يوقع عقد زي ده. يقول له القائد تشون ماشي، بس القائد تشون مستغرب من حاجة لان تاي كان قال له ان هو لما يتقابلوا مرة تانية هيحتاج ان هو يزود له الفلوس اللي هيديها له. فطاي بيعمل نفسه ان هو بيضحك وبيقول له ان هو كان بيهزر بس معاه، بس تاي بيقول في نفسه دلوقتي ان هو دلوقتي هياخد $500
500,000 دولار، وهياخد كل شهر 50,000 دولار. ده غير ان الفلوس ديت هتزيد كل سنه، والعربيه والبيت اللي كلهم على حساب النقابه. كل الحاجات ديت ما كانش يتخيل ان هو هيحصل عليها من 3 شهور بس. فمفيش داعي ان هو يروح يعمل تقييم ويشوف مستواه زاد ولا لا، لان لو ده حصل هيثير الجدل وهيبقى معمول عليه شبهات كتير جدا. وفي اثناء ما تاي كان عمال بيفكر بيقول له قائد تشوي ان هو هيجهز العقد دلوقتي، ولو تاي كان عنده اي اسئله يقولها له. فبينده عليه تاي وبيقول له يضربه بالقلم علشان يتاكد ان هو ما بيحلمش، علشان كمان يعرف. بس القائد تشوي ما بيسيبوش يكمل كلامه، بيضربه بالقلم على طول، لدرجه ان تاي انصدم وبيساله انت بتضربني ليه؟ فبيقول له قائد تشوي انا مش من النوع اللي بيحب يرفض الطلبات. يسال تاي بعد كده لو كان رجع لوعيه، وكمان لازم يكون مركز عشان يقابل بقيه الاعضاء. بيساله تاي اعضاء ايه؟ يقصد الاعضاء اللي في الجسم البشري ولا ايه؟ بيقول له قائد تشوي الاعضاء اللي في النقابه اكيد يعني. بعد كده القائد تشوي بيروح هو وتاي لمكان نظيف، مكان فيه مباني وعمارات ضخمه، وتاي كل ما يبص على واحده منهم يفتكرها النقابه بتاعته، وبيقول في نفسه ان هو اخيرا هيكون في نقابه نظيفه. بس تاي بينصدم لما بيروحوا يقفوا كلهم قدام مبنى متهالك ومعفن. من صدمته بيسال القائد تشوي هو ايه المبنى ده واحنا ليه جينا وقفنا قدامه؟ فبيقول له القائد تشوي لان المبنى ده هو النقابه بتاعتهم. طيب بيقول في نفسه هي ايه فايده انك انت تكون في مكان نظيف لكن النقابه بتاعتك هي عباره عن مبنى متهالك معفن؟ ده في حين مكان القائد تشوي بيسال المساعد بتاعه هو اشترى المبنى ده بكام؟ واول ما المساعد بتاعه بيقول له ان هو اشتراه ب 2 مليون دولار، طيب يغير وجهه تفكيره وبيقول مش مهم لانه على الاقل انضم لنقابه غنيه. بيروح كده طيب يمسك ايد القائد تشوي، فبينصدم هو المساعد بتاعه. بيعرفه طيب ان هو مش مهم عنده النقابه بتاعتهم تبقى مبنى صغير او سوبر ماركت معفن، الحاجات ديت مش بتفرق معاه، وانه اكيد هيعمل اللي يقدر عليه علشان يكون عند حسن ظن القائد تشون. لكنه ما بيكملش كلامه بسبب ان اللوحه اللي على مبنى النقابه بتقع. فبيقول له القائد تشون ما تقلقش، المكان ده هيبقى انضف واحسن شويه مع شويه زينه وترميم في المكان. بس بيجي هيوك وبيقول لهم ان اللوحه ديت كانت كل شويه عماله بتقع. بيسلم تاي عليه وهيوك بيبارك له لانه وصل للمستوى سي. بس تاي كان مستغرب منه هو بيعمل ايه في النقابه. بيعرفه هيوك ان هو في النقابه فاكيد يعني هيكون عايد في النقابه. انا اقتنعت بصراحه. هيوك بيعرف تاي ان هم بعد اللي حصل في اخر زنزانه لما كانوا مع بعض، القائد تشون كان راح زار هيوك وكان ساله لو كان عايز ينضم للنقابه بتاعته. فطبعا هيوك ما بيصدق ووافق على طول. الكلام ده من الموسم اللي فات، لو ما شفتش الفيديو بتاع الموسم اللي فات روح شوفه علشان تفهم الحته دي. المهم بيقطع تاي التعارف بتاعهم وبيسالهم لو كان في اعضاء تانيين وما كانوش هم الاربعه بس اللي في النقابه. بيرد عليه هيوك وبيعرفوا ان في اعضاء طبعا. بيكملوش كلامهم فجاه وبيلاقوا في واحده داخله عليهم، وديت تبقى العضو الخامس للنقابه الانسه هنا. فطيب بيفقد الامل شويه لان النقابه بتاعتهم ما فيهاش غير 5 اشخاص، واقوى 2 فيها هو والقائد تشون. المهم بيفضلوا مع بعض لحد بالليل، وكمان بيعملوا اجتماع علشان يتعرفوا على بعض. وطيب بيستخدم عليهم الاحساس بقوه التشي علشان يعرف مستوياتهم. بيعرف ان الانسه هنا في المستوى 64 وهي كمان المعالجه الوحيده في النقابه بتاعتهم، والمساعد بتاع القائد تشون في المستوى 80. بيعرفنا القائد تشون ان هو هيكون من النهارده مدير النقابه بتاعتهم، وكمان اسمه كونج اللي هي جاي يعني من كينج كونج، فاهم اللي انت. المهم بيعرفهم القائد تشون ان هو مش شخص عادي، وان كونج كان مقاتل قوي زمان وحضر الحرب ضد ملك الشياطين. وبيفاجئهم المدير كونج لما استخدم السحر علشان يطبخ الاكل، وده معناه ان هو لسه قوي وبيمتلك قدر كبير من المانا. وبنعرف بعد كده ان كان في نقابه اسمها نقابه كيام. نقابه كيام ديت هي من اقوى النقابات في العالم لانها كانت المشاركه في اولى في الحرب ضد ملك الشياطين، والقائد تشون وجونج كانوا اعضاء في النقابه ديت زمان. وبنعرف كمان ان القائد تشون في المستوى 75، ده معناه ان جونج يبقى اقوى منه ب5 مستويات، وجونج يبقى تاني اقوى واحد في النقابه دلوقتي بعد تاي. وبعد كده بيشربوا عصير في صحه نقابتهم الجديده. وبعد كده في اليوم التاني بيتجهوا كلهم ناحيه اول زنزانه هتدخلها نقابتهم، والقائد تشون بيعطي تاي تابلت سحري معمول من احجار الوحوش السحريه. القائد تشون بيعرف تاي ان التابلت ده فيه شويه لقطات من الزنزانه اللي هيروحوا يهجموا عليها النهارده، فعلشان كده عايز تاي يلقي نظره عليها علشان يفهم الزنزانه اللي هيروحوا لها. وبعد ما بيتفرج تاي هو وهيوك بيكتشفوا ان الزنزانه اللي هيروحوا لها ديت هيكون فيها وحش المينيتور. في وسط ما هم عمالين بيفرجوا كده بيعرفهم القائد تشون ان الزنزانه اللي هم رايحين لها دي مش من المستوى سي، ده من المستوى بي. وهنا بيفضل تاي وهيوك يتفرجوا على اللقطات دي. اللقطات ديت كانت فيها بشر بيواجهوا وحوش المينيتور، البعض منهم كان بيهجم عليه من بعيد باستخدام الاسهم، والبعض التاني كانوا بيدافعوا عن الفريق باستخدام الدروع، في حين ما كان في صحراء بيشتتوا المينيتور بالنار، والفرسان اللي في الفريق كانوا بيهاجموا علشان يخلصوا على المينيتور. وفي النهايه بعد ما تاي شاف المدعكه ديت بيسال القائد تشون هو ايه اللي حصل بعد كل ده. يعرفوا القائد تشون ان كان في 5 صيادين من المستوى بي و10 صيادين من المستوى سي قدروا ان هم يهزموا المينيتور ويخلصوا الزنزانه. بس المشكله اللي حصلت ان في 2 منهم ماتوا.
فعلشان كده بيسأله هيوكو لو كان متأكد ان هم هيقدروا يكسبوا في الزنزانة دي، لان المعدات بتاعته اتكسرت من اخر مرة جه معاهم. فبيطمنوا قائد شون وبيقول له ما يقلقش لان هو جاب كل المعدات اللازمة للمهمة دي. وبعد ما بيوصلوا كلهم قدام الزنزانة بيلبسوا الدروع بتاعتهم وبيستنوها تفتح، في حين ما كانت نقابة تانية اسمها نقابة دونكي مستنية معاهم. يظهر شخص كده من الحكومة بيعرفهم ان هم اكيد عارفين ان في اشخاص ماتوا في اخر مرة دخلوا الزنزانة دي، فعلشان الحكومة قررت علشان يكون في امان اكتر رفعوا العدد المطلوب للصيادين علشان يدخلوا الزنزانة دي. فعلشان كده بيعرف القائد شون ان في فريق تاني هيدخل معاهم للزنزانة دي، وقائد الفريق التاني بيعرف نفسه على المدير جونج، بيقول للمدير جونج ان هو يبقى قائد الفريق ده ويبقى اسمه تشينج. نفس الكلام برضو المدير جونج بيعرفه بنفسه. ده في حين ما كان تاي كان عمال بيقول ان هو سمع ان نقابة دونكي ديت فيها 20 مقاتل تقريبا من المستوى بي، بس اللي هو مستغربه ليه شاب زي ده هو قائد الفريق بتاعه، المفروض كانوا يبعتوا شخص اقوى. ومن كتر فضوله بيستخدم عليه قدرة الاحساس بالتشي، فبيعرف ان مستواه 65. وفي حين ما تاي كان عمال بيفكر ان هو سمع اسم دونكي ده قبل كده، كان قائد الفريق التاني عمال بيغمز لهنا، بيقطع تفكيرهم كلهم الموظف الحكومي، وبيعرفهم ان من اخر مرة طبعا كان في 2 من المقاتلين ماتوا في الزنزانة دي. المقاتلين دول هم اللي كانوا بيشيلوا الدروع، فعلشان كده بيسألهم لو كانوا متأكدين لانهم معاهم شخص واحد بس بيحمل درع. بس المدير جونج بيطمنهم وبيقول لهم ان هيوكو كان صياد لمدة 20 سنة، غير ان هم مجهزين له دروع فمش محتاج يقلق عليهم. وهنا بيقوم الموظف الحكومي باصص لتشينج، فبيقوم تشينج هزز له راسه على اساس يعني انه موافق. وده خلى الموظف الحكومي يقول لهم ان خلاص طالما في 7 مقاتلين من المستوى بي يبقى لا خوف على الفريقين، واكيد يعني محدش هيموت المرة دي. وهنا اصلا كانت زنزانة المينيتور فتحت، الا اول ما بيدخلوها بينصدم تاي من كبرها، لانه ما كانش متوقع ان زنزانة من المستوى بي تبقى كبيرة قوي بالشكل ده. المهم بيسيب اعضاء الفريق كلهم يتكلموا مع بعض على جنب، وبيروح هو يقول للنظام يفتح علشان يشوف المهمات اللي عنده. بيلاقي ان النظام بيقول له ان دي اول مرة في حياتك تدخل زنزانة من المستوى بي. بيعرف تاي ان هو لو مسح البوابة ديت هياخد مكافأة مجهولة اضافية. وهنا بيجي قائد الفريق التاني تشينج وبيقطع تفكير تاي، وبيسأل تاي اذا كان هو كينج تاي من نقابة السلام، فبيعرفوا تاي ان هو اسمه يبقى تاي كينج مش كينج تاي. فبيقول لتاي ان هو عايز يتعرف على كينج تاي. وهنا كان تاي اتضايق لانه غلط في اسمه مرة تانية، فبيسأله اذا كان عايز منه حاجة. وقائد الفريق تشينج بيقوم منبهر كده وبيسأل تاي على الدروع اللي هو لابسها، ان الدروع اللي تاي لابسها هي نادرة جدا. في الوقت ده كان القائد تشون اخد باله ان تاي مش واقف معاهم، ولما بيبص كده بيلاقي تاي عمال بيتكلم مع القائد تشينج. بيشوف كمان ان في واحد من المساعدين بتوع القائد تشينج جه نادى عليه ومشى، وساب تاي في النهاية لوحده. فعلشان كده بيروح القائد تشون بيسأل تاي لو كان يعرف القائد تشينج، فبيقول له تاي ان هو كان واقف في امان الله والقائد تشينج هو اللي راح كلمه. بيسأله القائد تشون لو كان القائد تشينج بيحاول يكشف حاجة او يكتشف حاجة، بس تاي بيقول له لا لانه سأله على الدرع بتاعه، فمن الواضح كده ان هو مهووس بالدروع زيك. ده ما لفت نظر القائد تشون، لانه لما بيبص للقائد تشينج كده بيقول لتاي ان القائد تشينج عنده دروع محدودة مش عند ناس كتير. بنروح احنا بعد كده للشخص اللي بيكلم القائد تشينج، بيسأله الشخص ده هو ليه كان بيكلم تاي. بيعرفه القائد بتاعه ان الدروع بتاعت تاي عجبته. بيرد عليه الشخص اللي من فريقه وبيسأله لو كان تاي بيمتلك الدروع دي، فبيبص له كده القائد تشينج بنظرة خبيثة، بيقول له انه ده مجرد صياد من المستوى سي، اكيد ما يقدرش يتحمل تكلفة امتلاك دروع من المستوى ده لانه مش هيكون قادر يصرف عليها اصلا. فبيبدأ عضو الفريق يتريقوا على تاي وبيقولوا ان هو بيحاول يعيش بقدر الامكان، وبيقول القائد تشين في نفسه ان هو رشا موظف الحكومة علشان يقدر ان هو يتخلص من الفريق ده. وبنعرف ان هو لما كان هزله راسه ووافق كان الموظف الحكومة وافق ان فريق تاي كينج يدخل الزنزانة، كل ده طبعا علشان لما يموتهم كلهم هيعمل دور البطل وينقذ هنا. فبالتالي كده هنا هتحبه، ان اكتر حاجة بيحبها ان هو يخلي البنات المقاتلة تحبه. شخصية دنيئة في المنهاوة فاهم، بس بيكمل افكاره الشيطانية تاني وبيقول ان هو محتاج ان هو يتخلص من القائد تشون. بعد ما يتخلص من القائد تشون لازم يتخلص من تاي، وبيبتسم كده ابتسامة معفنة لانه كده هيقدر يحصل على هنا ويخليها تقع في حبه.